صبرا فام. ياسمين 3. ياسمين 3. صحيح كنا بطل الموسم الفارط، السنة لعبنا لاخر لحظة على اللقب، لكن الله غالب ما وفقناش ربي. يبقى objectif نا الاول هو ال Champions League. الحمد لله تو مترشحين les poules، normalement تو معناها confirmé classement deuxième ان شاء الله. معناها نسمى معناها عملنا موسم باهي، مازال Champions League ومازال ال coupe، نركزوا لهم بالقدا. ان شاء الله نحاولوا نوصلوا معنا للاخر بالكل، وان شاء الله غدوه مباراة مش تكون مع القروان. نتصور معناها مباراة ما فيهاش حتى jeu، كل équipe باش تلعب، يحاول كل équipe معناها تبدل شويه، تلعب شوية جوارات اللي ما لعبوش، دور شوية l'effectif، pas plus. بالنسبة لل Champions League، الجمعة الجاية CSS تدخل في ال compétition، مجموعة صعيبة شويه، فيها برشا دربيات مغاربيه. كيفاش تقيم ال poule هذايا نتاع CSS؟ شنو هي حظوظ النادي الصفاقسي في ال compétition هذا؟ والله صحيح، les équipes اللي معانا كلهم قويين، سواء معانا ولا مع الاخرين، les huit équipes كلهم قويين. انا نتصور معناها équipe تحب تلعب، تحب تهز معناها Champions League، لازمها تربح équipe ديالها، لازم تكون حاضره que ce soit aller-retour. ان شاء الله نحاول نربحوا معناها في بلادنا، ما نخسروش نقاط، في ال retour نحاولوا le maximum نجيبوا نقاط ان شاء الله. صبرا فام. ياسمين 3. ياسمين 3.